الحقيقة حضرنا للطرح، لكن malheureusement ذاك sport، هي عندها معناها côté physique قوي برشا اللعبة، وزينب كانت حاضرة في مخها وكل، mais على غالب هذاك sport. معناها نشوفوا اليوم ال niveau راهو في ال lutte ماهوش ساهل، معناها الناس الكل قاعدة تخدم، الناس الكل قاعدة تقدم، وان شاء الله نستناوها هي باذن الله، معناها تنجم تكون في النهائي. معناها ان شاء الله نرجعوا للتدارك ونلعب ونكونوا موجودين في نهائي البرونز يا رب. ك entraîneur pression كبيره، مش ك athlète اكيد، لكن بحكم معناها ال parcours اللي عديته وانا عندي شوية خبره، نقولوا مش برشا، في المصارعه، نعرف ايش معناها tactique de match، نعرف معناها انك تحضر الماتش نتاعك، نعرف كيفاش نخدم individuellement معناها مع l'athlète. الحقيقة الطرح كان صعيب، احنا نعرفوها معناها وحضرنا. هذاك كانت ماشية نحن باش ناخذوا البوانيت في الطرح الاول، في ال round الاولى، وباش نحاولوا نسكروا ال round الثانيه، لكن ما حالفناش الحظ. Physiquement هي اقوى باش ما نكذبش، معناها احنا l'Amérique latine الكل معناها في ال force، معناها surtout في الميزان هذايا، ميزان جديد على زينب، معناها كانت هي تلعب 72 وتوا 76 كيلو. ان شاء الله، ان شاء الله الشيء خير.